دونك هنا كيف قلت لك contrairement aux tolérances de forme, les tolérances de position, d'orientation et de battement exigent l'emploi d'une référence d'éléments de référence, point ou l'axe ou la ligne ou la surface. دونك اش كتعني هذه؟ يعني التوليرونس دو فورم، لي توليرونس دو فورم اللي كنشوفو هنا لي توليرونس دو فورم ما كيكونش عندهم واحد سيرفاس دو ريفيرونس، كيكونوا د لا فورم بلانيتي يعني واحد لا بياس واحد لا سيرفاس بلان هي راسها، يعني هي راسها لوي-ميم واش بلان ولا ماشي بلان، ماشي بارابور واحد لي سيرفاس دو ريفيرونس. دونك سيركولير واش هذه دائريه ولا ماشي دائريه ولا اوفال ولا اوجه، سيلندر حتى هو سيلندر ولا ماشي سيلندر، يعني كنهضروا على لا سيرفاس انديكي اكزاكتومون. اما لي توليرونس دورينتاسيون دو بوزيسيون اي دو باتمون ضروري يكون عندنا واحد سيرفاس دو ريفيرونس utilise avec un élément de référence، اما بوين اما اكس اما بلان اي انسي دو سويت. دونك دائما كيتبعوا واحد سيرفاس دو ريفيرونس. هاد سيرفاس دو ريفيرونس ولا ليمون دو ريفيرونس هو المرجع ديالنا، هو المرجع ديالنا كيتسمى اليمون المرجع ديالنا، يعني هو الاولاني اللي خصو يتصاوب ولا دائما كنرجعوا ليه، يعني بارابور هاد ليمون دو ريفيرونس. هاد ليمون دو ريفيرونس l'élément de référence, نشوفوا indication d'un élément de référence. La forme choisie comme référence, imma ligne, imma surface, imma point, ou l'axe, doit être identifié par une lettre majuscule inscrite dans un cadre relié au un triangle noirci. Donc, هذا l'élément de référence هو هذا خاص يكون في واحد الكادر ويكون ماجيسكول، إما يكون نوارسي من الأول إما ما يكونش. دونك ديما ملي نلقاو شي لي ديسان دو ديفينيسيون ونشوفوا بحال هاد لي سامبول هادو تعرفوا بان اليمون دو ريفيرونس، يعني ان اليمون دو ريفيرونس ضروري غيكون هاد ليليمون هذا انديكي في سبيسيفيكاسيون جيومتريك ديالنا. دونك يا اما كيكون بحال هكا يا اما كيكون بحال هكا. دونك كيتانديكا هادو هما لي شيما ديالنا، هادو هما لي شيما ديالنا. نرجعوا لي ديسان ديالنا ونشوفوا لي ليليمون دو ريفيرونس ديالنا. شحال من اليمون دو ريفيرونس ديالنا كاين هنا؟ فوالا نجيو لهنايا عندنا شي élément de référence. Normalement هادو اللي سون دي سيرفاس لي سيرفاس اللي هما ايزيني ما دايرينش élément de référence. مي الا جينا لهنا الا جينا لهذا غنلقاو لي éléments de référence ديالنا. دونك هنا لي éléments de référence ديالنا ها هو عندنا دي 1 سي ان élément de référence، عندنا اف 1 سي ان élément de référence، عندنا بي 1 سي ان élément de référence. هادو كاملين كيتسموا لي éléments دو ريفيرونس. ها هما حيت عندهم هاد النواقصي هذا مكادرين وعندهم بالماجيسكول ديالنا. دونك سون دي زيليمون دو ريفيرونس. لي ريفيرونس هما اللي كنرجعوا ليهم، يعني خاصهم نشرحوهم مزيان شنو كيعنيو هاد لي زيليمون دو ريفيرونس. دونك نرجعوا هنا إليمون دو ريفيرونس. دونك ليليمون دو ريفيرونس اما لين اما سيرفاس اما بوين، كيكون اما سيرفاس بحال هكا اما لين اما لاكس ديال واحد السيركل اي انسي دو سويت. ليليمون توليرونسي، ليليمون توليرونسي هنا ليليمون توليرونسي كيكون بحال هكا انديكاسيون ديال ليليمون توليرونسي كيتحط عليه كيكون عندنا واحد ليليمون توليرونسي هي لا سيرفاس هذيا سي ان بلان ولا دوات ولا لين ولا سيلندر ولا سيركل ولا اكس انسي دو سويت. دونك غنمشيو لهنا، نمشيو لهنايا لانسكريبسيون نورماليزي توليرونس. هنايا الا شفتو دابا بحال هادي اللي بحال هادي اللي مانديكي في الديسان ديالنا هما كيف كتشوفوا هنايا اللي كتشوفوا هنايا خاصنا نعرفوهم بعدا، نعرفوا اشنو كيعنيو هاد سميتو. دونك هنايا اول حاجه هادي كتسمى سامبول نورماليزي. سامبول نورماليزي ديال سبيسيفيكاسيون ولا توليرونس جيومتريك ديالي. فهاد اللحظه فهاد سميتو كتسمى لا بيربونديكولاريتي. هاد لاكوت هادي ولا هاد الانترفال دو توليرونس ديالنا كتسمى انترفال دو توليرونس، كتسمى لا فالور دو توليرونس ديالي. لا فالور يعني الديفو ديالي، الديفو اللي ما خصناش نفوتوه 0,0 ان ديزيام. وعندنا هنايا سيرفاس ولا ليليمون دو ريفيرونس. اتونسيون ليليمون دو ريفيرونس كيكون ديما على اليسار، ما كيكونش لهاد الشيء، كيكون لهاد الشيء. اتونسيون هنا خاصكم تعرفوا هنايا بارفو كنلقاو واحد ليليمون دو ريفيرونس، ليليمون واحد دو ريفيرونس يقدر نلقاو جوج ديال لي زيليمون دو ريفيرونس ا و بي، سي دو زيليمون دو ريفيرونس. نقدر نلقاو حتى ثلاثه، بروميير إليمون دوزيام إليمون troisième élément كلهم دي ريفيرونس هادو A و D و C. شفتوهم هنايا ها A ها B ها C. سي نورمالمون سي فين هو ما كاينش هنايا، كاين هنا غير جوج اللي كاينين، كاين غير A و B. ها هما A و B هنا A و B A و D و C.